ان شاء الله هبتدي سلسلة جديدة لشرح جوجل دوكيومنتس، وده المقابل للمايكروسوفت وورد اللي بكتب فيه نصوص او بكتب فيه اي ورق بعد كده عايز اطبعه وعايز احفظه على PDF. فنتكلم على اول خطوة ازاي اخش على جوجل دوكيومنتس. ده برضو احنا قلنا ده مش برنامج، ده عبارة عن صفحة ويب، صفحة على الانترنت بفتحها من اي براوسر عندي. كل اللي بحتاجه ان انا بحتاج ان انا ابقى متوصل بالانترنت ومعايا جيميل. على الجيميل بكون عامل ساين ان بيه على صفحة جوجل. يعني لو دخلت على الصفحة بتاع جوجل اهي بكون عامل ساين ان على الميل بتاعي. طب ازاي اخش على جوجل دوكيومنتس؟ لا اما على في السيرش هنا بتاعي اكتب جوجل دوكيومنتس، وهي صفحة جوجل دوكيومنتس أول حاجة بختارها بتفتح لي جوجل دوكيومنتس على طول. طيب ممكن أفتحها بطريقة تانية، ممكن أفتحها بطريقة تانية. لو جيت وقفت هنا وكتبت دوكيومنتس دوت جوجل دوت كوم كده ودوست انتر، على طول بيخش لي على صفحة مستندات جوجل أو جوجل دوكس. طيب في طريقة رابعة أو تالتة، في طريقة تالتة لو جيت عند المربعات ديت اللي في الصفحة بتاعت جوجل ودوست عليها ونزلت تحت كده هلاقي اهي دوكس، أو بالعربي هتبقى ظاهرة لي مستندات. لو أنا فتحت صفحة جوجل بتاعي عشان أنا أعمل فيها ساين إن بالعربي اهي هلاقي مستندات جوجل اللي هي المقابل لمايكروسوفت وورد اهي، بخش عليها على طول. وإن شاء الله نتقابل في الفيديو ده إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.